خلونا نعطيكم قصة، وهذا القصة ذكرها ابن مسعود في وقفة مع هذا الحديث. يقول أن تقابل شيطانان، شيطان كان صحيح قوي ما شاء الله، يعني مربرب مليان ما شاء الله من الصحة والنعمة، وشيطان ضعيف هلكان. فهذا الشيطان القوي يتكلم مع هذا الشيطان الضعيف ويقول: ما الذي أهلكك؟ لماذا أنت هكذا؟ أنت ما فيك حيل الحين أنك تقوم نفسك، كيف راح تقوي صاحبك؟ أنت ضعيف. قال: يا أخي أنا بليت بإنسان أجلس الليل كله سهران أعقد العقد على رأسه. ترى كل واحد منا ينام في الليل الشيطان سهران عليه يعقد العقد. يقول: فما أن يصبح حتى يقول لا إله إلا الله فيحل العقدة، ثم يتوضأ فيحل العقدة الثانية، ثم يصلي فيحل الثالثة، وخرب شغلي. يقول أنا سهران كل الليل وهو جالس يحل العقد. يقول: فإذا خرج من بيتي ذكر الله فلا أستطيع أن أغويه، لأن الذي يقول بسم الله توكلت على الله يكفيه الله عز وجل. ثم يصلي فيمسح الذنوب اللي جمعناها من الصلاة اللي فاتت. ثم إذا جاء يأكل قال بسم الله فلا أكل معه، وإذا جاء يشرب قال بسم الله فلا أشرب معه، وإذا جاء ينام ذكر الله فطردني من المكان اللي فيه، وإذا ركب السيارة قال بسم الله فتلقاه في السيارة وأنا بغير طارد وراء. يقول أنا أهلكني هذا الإنسان. أهلك بماذا؟ بكثرة الطاعة والذكر. فأنا هلكان ما أستطيع عليه. وأنت؟ قال: أنا أبشرك إني أقوم، أنا عند واحد أول ما يقوم من النوم على طول يشوف الجوال ويبدأ يلعن الأولين والآخرين في الجوال، لا ذكر الله ولا عبادة، ويدخن بعد عشان يروق الراس. ثم بعد ذلك إذا طلع وهو في الطريق ما يبقى واحد ما سب، يقول أنا مبسوط معه، آكل معه واشرب معه وانام معه. كيف شياطينكم يا إخوان؟ كل واحد منا الآن يعني يشيك على شيطانه. شيطانك قوي ولا ضعيف؟ اهلكوا الشيطان، أهلكوه بالقرب من الله، أهلكوه بكثرة الطاعات، لأنه الشيطان نفسه قال: أهلكهم بكثرة الذنوب ويهلكونني بلا إله إلا الله والاستغفار.